আসসালামতু লিরাব্বিল আলামিন আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন আর রহমানির রহিম মালিকি ইয়াউমিদ্দিন ইয়্যাকা না'বুদু ওয়া ইয়্যাকা নাস্তাইন ইহদিনাস সিরাতাল মুস্তাকিম সিরাতাল লাযিনা আন'আমতা আলাইহিম غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون سورة آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله بسم الله الرحمن الرحيم أني قد جئتكم بآيات من ربكم أني أخلق لكم من الطين كحياة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآيات لكم إن كنتم مؤمنين ومصدقا لما بين يدي من التوراة وليحل لكم بعد الذي حرم عليكم وجئتكم بآيات من ربكم فاتقوا الله وأطيعون إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكر للعالمين أركان لا تفسدوا في الأرض اسجدوا للرحمن آمنوا كما آمن الناس اسجدوا للرحمن آمنوا بما أنزل الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون الله تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عليم يوم يجمعكم ليوم الجميع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير أركعوا تابعوا ما أنزل الله اسجدوا للرحمن تاكي الله اسجدوا للرحمن تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وادخلهم جنات عدن التي واتبعهم ومن صلح من أبيهم وأزواجهم وذريتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى رسول أركعوا ماذا أنزل ربكم خيرا اسجدوا للرحمن تقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون اسجدوا للرحمن أنفقوا مما رزقكم الله
arka'u la ilaha illallah asjudu lirahman inna wa'dallahi haqqu wa sya'atu la raiba fiha asjudu lirahman ta'alau yastaghfir lakum rasulullah Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilman faghfir lil ladzina tabu wattabau sabilaka wa qihim adzabal jahim Rabbana wadkhilhum jannati adnil lati wattabahum swalaha min abayyihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal azizul hakim وقيهم السيئات ومن تك السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم سلام على نوح في العالمين سلام على إبراهيم سلام على موسى وهارون سلام على الياسين وسلام على المرسلين سبحانك اللهم سلام سبحانك اللهم سلام Alhamdulillahi Rabbil Alamin